هاد ال chauffe-eau électrique هذا كنا درنا ليه تنظيف العام اللي فات، وجينا هاد العام عاوتاني ان شاء الله نديروا ليه التنظيف ديالو واخا فات شهرين، وانما غادي نشوفوا ونكتشفوا ال calcaire اللي لقينا فيه. راه ما لقيناش فيه ال calcaire اللي هو بزاف، غير واحد شويه. عاودنا لقينا ليه هاد بلاصة flexibleات، وعاودنا بدلنا ليه ثاني l'anode ديالو باش يزيد يستحمل العام. علاش الاخوان ال nettoyage راه مهم، وبحال هاد ال chauffe-eau ات électriques ترد معاهم البال لانهم راه صعاب في ال nettoyage ديالهم. الا ما كنتيش كتنقيهم وترد بالك مع les cartes ديالهم راه اي لحظة يخسر. chauffe-eau راه غالي وما كاينش ال pièces ديالو، قليل في السوق لانه يلاه بدا كيدور دابا كيتير عندنا هنا في المغرب. ومرحبا بالجميع، وما تنساش معاك شي partage باش تعمل فائدة. راه كاين اللي ما عارفش هاد ال nettoyage وكيبقى خدام بال chauffe-eau ديالو واحد المدة اللي هي طويلة، وحتى كيطب وكيمشي ليه ال chauffe-eau وكيولي ياكل الضوء وما كيعرفش شنو هو المشكل. من الاحسن partager معكم الاخوان باش تعمل فائدة، واللي بغى يدير اي nettoyage راه حنا كاينين المحمدية وكازا، ومرحبا بالجميع. وفاش كنكملوا ال chauffe-eau ضروري خاصنا نقلبوا واش كاين شي la masse فيه ونتاكدوا من ال chauffe-eau واش خدام اي حاجة.